والنهارده في حلقة جديدة من حكاوي القهاوي بتاعة رمضان. كل عام وانت بخير يا صديقي العزيز. النهارده بقى هنتكلم عن حكاية لاعب مسيرته ما خدتش حقها، برغم ان هو لاعب كبير لكن مسيرته ما خدتش حقها الكامل بسبب وجود فطاحل في المركز بتاعه. طب احنا هنتكلم عن مين؟ هقولك وانت كده كده عرفت من العنوان. فبدون كلام كتير يا معلم يلا بينا نخش في الحلقة، بس لايك واشتراك حلوين منك كده ويلا بينا نبدأ. فرانسيسك فابريجاس، اختصاره سيسك فابريجاس. اللاعب ده من مواليد 1987 في اقليم كاتالونيا في اسبانيا. اما عن مركز اللاعب فهو مركز خط الوسط عموما، وسط مدافع ماشي، وسط مهاجم تمام، لاعب محور شغال، بيقدر يلعب كمان مهاجم وهمي. وبما ان احنا قلنا اللاعب ده من اقليم كاتالونيا، يعني اللاعب ده من ناشئين برشلونة. بداية فابريجاس الفعلية كانت مع منتخب اسبانيا في كاس العالم تحت 17 سنة في 2003، واللي كان عامل حسم مهم جدا للفوز بيها، وبحصوله كمان على الهداف وافضل لاعب في البطولة. المفروض بقى ان هو ياخد فرصته مع برشلونة، ولكن ده ما حصلش. ليه؟ بسبب وجود تشافي هرنانديز وانيستا. طب يا عم هم موجودين اساسي يبقى هو الدكه ليهم؟ مش بالسهوله دي يا صاحبي، لان هو عايز ياخد الفرصه كامله ويكون اساسي، وده مش موجود في برشلونه. طب الحل ايه؟ ارسن فينجر قدر ان هو يخلص معاه وينقله لارسنال ويقول له تعالى بقى ايه العب معانا انت اساسي. وفي اول سنه ليه مع ارسنال الفريق قدر يحقق دوري اللا هزيمه، ولكن للاسف الدوري ده ما اتحسبش لفابريجاس. هتقول لي ليه؟ لانه ما شاركش في الدوري وهو كان مقضيها في الكؤوس المحليه بس. وبالفعل اول مشاركه لفابريجاس مع ارسنال كانت في كاس رابطه المحترفين ولعب فيها. في الموسم الجديد بقى فرصه فابريجاس الفعليه جات له مع اصابه باتريك فيرا، وفعلا فابريجاس بيستغل الفرصه دي وبيثبت نفسه مع الفريق الاول. وفي الموسم ده بقى يلعب فابريجاس 41 ماتش، سجل 4 اهداف وصنع 3 اهداف، وبيحقق مع ارسنال كاس الاتحاد الانجليزي، والدنيا يعني ماشيه زي الفل. الموسم اللي بعده بقى ومع رحيل فييرا فابريجاس بيبقى اساسي مع ارسن فينجر، والموسم ده ارسنال في المركز الرابع في الدوري وبيوصل نهائي دوري ابطال اوروبا كمان، ولكن للاسف خسر قدام برشلونه في 2006. وطبعا نظرا للاداء الملفت لسيس فابريجاس قدر يشارك مع اسبانيا في كاس العالم 2006 عشان يكون وقتها اصغر لاعب اسباني بيشارك في كاس العالم، وكمان بيترشح لجائزه افضل لاعب شاب، ولكن ما خدهاش. اللي خدها ساعتها كان بودلوسكي مع المانيا طبعا، عشان بعد كده فابريجاس يجي له عرض من ريال مدريد، ولكن ارسن فينجر ما فرطش فيه. لا وكمان جدد عقد سيس فابريجاس لمده 5 سنين، ده غير ان كان لسه اصلا فاضل له 3 سنين في عقده قبل التجديد. يعني تقدر تقول كده بالبلدي ان ارسن فينجر خد اللاعب ده احتكره لمده 8 سنين. وفي موسم بقى 2008 بعد ما فابريجاس خلاص بقى اساسي، لعب مع ارسنال 45 ماتش، سجل كام؟ 13 هدف، صنع كام؟ 22 هدف. يعني توتال كام يا صديقي العزيز؟ يعني الواحد مستواه جميل في الرياضه. يعني هقول لك مساهم يا سيدي ب 35 هدف في 45 ماتش، ارقام كبيره جدا على لاعب بيلعب في نص الملعب وكمان في فريق زي ارسنال. بس قبل ما نكمل يا صديقي انت دوس لايك كده واشتراك كده، رمضان كريم عليك يعني. يلا نكمل. نتيجه بقى للاداء الكبير اللي قدمه فابريجاس قدر يشارك مع اسبانيا في الفوز باول يورو لاسبانيا في 2008. وفي 2010 بقى كان موسم بمثابه انفجار لفابريجاس، وكان حجر اساس مع ارسنال في المنافسه على الدوري واللي كان متصدره لحد اخر 15 جوله، وكمان دوري الابطال اللي وصل فيه لربع النهائي لما واجهوا برشلونه، والماتش الاول يخلص تعادل 2-2 بهدف لفابريجاس. ولكن للاسف الحلو ما بيكملش، في المباراه دي اتصاب سيس فابريجاس وهيغيب عن ماتش العوده واللي خسروا ارسنال بنتيجه 4-1 برباعيه ميسي الشهيره. عشان الموسم ده فابريجاس يلعب 37 ماتش، يسجل 19 هدف ويصنع 20 هدف، يعني 39 مساهمه في 37 ماتش. ونظرا لمستوى فابريجاس المتطور بيتم استدعائه لقائمه اسبانيا لكاس عالم 2010، وبالفعل يا سيدي بيفوز مع اسبانيا بكاس العالم، وكمان عامل اسيست هدف انيستا في النهائي. وبعدها يا سيدي فابريجاس بيجي له عرض من برشلونه ب 39 مليون. هتقول لي راح؟ ولا اقول لك طبعا راح، دي عايزه كلام يعني. واول ماتش لفابريجاس مع برشلونه يكون كلاسيكو السوبر الاسباني، وبيحقق الفوز مع برشلونه باول بطوله ليه مع برشلونه. لكن في العموم فترته مع برشلونه ما كانتش على قدر التطلعات بسبب وجود
برضه تشافي وانيستا او حتى بوسكيتس، وده اللي خلاه يضطر يلعب في مركز تاني زي المهاجم الوهمي، وده المركز اللي قدر يفوز بيه مع اسبانيا في يورو 2012. ولكن برضه تظل المشكله موجوده انه بيلعب مع برشلونه مش في مكانه ولا حتى اساسي، وده اللي خلاه يفكر فعليا في الخروج من برشلونه، وتحديدا بعد ما جاله عرض من تشيلسي ب 35 مليون. وفعلا خد شنطه كده وطلع على لندن عشان في اول موسم ليه مع تشيلسي يلعب 47 ماتش، يسجل 5 اهداف ويصنع 24 هدف. واللي ساعده ان هو ظهر بشكل جيد وتحديدا في صناعه الاهداف هو انه لعب في مركزه بقى مستريح، لعب في المركز اللي هو بيبدع فيه. وفترته مع تشيلسي قدر يفوز بالدوري الانجليزي، اليوروبا ليج، ده غير طبعا شويه كؤوس كده، وبينهي فترته في الدوري الانجليزي بكام اسيست؟ ب 111 اسيست، وكان تاني اكتر لاعب صناعه للاهداف بعد ما جه دي بروين وكسر رقمه، وفابريجاز يبقى ثالث اكتر لاعب صناعه للاهداف في تاريخ الدوري الانجليزي، عشان بعد كده في 2019 ينتقل لنادي موناكو في فرنسا ب9 مليون وينهي مشواره الكامل كلاعب بالاعتزال. حاليا بقى يا سيدي هو مدرب نادي كومو الايطالي، واللي مقدم موسم جيد جدا، وتحديدا ان هو اول موسم ليه في تدريب، واللي كمان في اخبار بتربطه ان هو يكون المدير الفني للميلان نظرا لاداء فابريجاز كمدرب الرائع جدا. فبس كده يا صديقي العزيز حكايه النهارده خلصت، اتمنى هي تكون عجبتك. ما تنساش بقى اللايك والفولو عشان يوصلك كل جديد. فبس كده كان معاكم احمد خالد، بس كده سلام.